ويا رب اللي جاي يبقى خير لينا وليكم. آه، تعدي الأيام بسلام، رب تتحقق الأحلام. عايزة أقول لكم على قصة، قصة جايالي. واحدة اتجوزت و... وتمام، وبعد كده جوزها اتغير عليها. بيعرف ستات تانية للأسف يعني، وهي مش مقصرة معاه في أي حاجة. بس هو النوع اللي هو يعني إيه، زي رجالة كتير يعني، بتبقى مراته مش منقصة عنده حاجة، ومش مخليه محتاج حاجة. بس برضه هو يعني بيبقى طبع ده عامل زي المرض، زي المريض. فأنا قلت لها اعملي نفسك مش شايفة، اعملي نفسك مش سامعة. وحاولي تدعيه، حاولي ما تزعليش، حاولي تاخديه على قد عقله. يعني هو كل مرة يعمل عملة أو يمشي مع واحدة أو يرجع يعتذر لها ولا معلش أنا مش عارفة أنا عملت كده إزاي، ويعتذر وخلاص وتنسى، يرجع الموضوع تاني. فبقول لها أنا مش قادر، أنا غصب عني. فبتقول أنا خلاص تعبت، أنا عايزة أتطلق، وأنا معايا عيلين، معايا ولد وبنت. فأنا بقول لها تطلقي عشان جوزك بيبص بره؟ البلد كلها بتبص بره يا ماما، البلد كلها بتبص بره. فماشي بص انت جوه ورزق في جو. فمعلش يا حبيبتي واصبري، وان شاء الله ربنا يديهولك، والكلام ده ان شاء الله يبطله. دايما خليها على الله وفوضى امرك لله. طالما في ولاد اصبري، ما تسيبيش بيتك. اهلك بيقولوا لك سيبي بيت وتعالي، سيبي بيت وتعالي ورمي له العيال، اوعي تسمعي كلامهم، دول مش عارفين مصلحتك ولا مصلحتهم. فلازمهم ايه؟ يا احلى مسا عليكم، ودايما لنا في الموضوع حكايات.